أهلا بكم. النهاردة هتعرفوا وصفات سريعة وفعالة تخلص من دور البرد والزكام والكحة المنتشرة الأيام دي، وإزاي ترجعوا لشغلكم بسرعة في خلال يومين 3 بالكتير. وكمان هتعرفوا ليه ناس على طول مسكومة طول السنة، وفي ناس ما بتصابش بدور برد واحد على طول السنة. ففي حالة النهاردة هتعرفوا كل حاجة عن نزلات البرد والزكام ودور السخونة اللي بيكون معاها، وكيفية العلاج والتخلص منها بسرعة بوصفات منزلية متوفرة في كل بيت، وهتخليك تخف بسرعة وهتحميك إذا ما كنتش مصاب أصلا. وكمان هتعرفوا هل المية الباردة والاستحمام بيسرع من الشفاء ولا بيزود الإصابة بدور الزكام وبيزود السخونية. كمان هتعرفوا وصفة سحرية للتخلص من الزكام في خلال ساعتين بس مش يومين كمان. وعشان ما نضيعش وقتكم يلا بينا ندخل في الحلقة على طول. من الطبيعي أن يصاب أي شخص بنزلات البرد والإنفلونزا على مدار السنة، وعادة بتتم الإصابة عن طريق انتقال العدوى إليه وانتقال الفيروس من أي سطح ملوث بيلمسه أو أي شخص بيسلم عليه، أو حتى واحد عطس في ميكروباص أنت قاعد فيه في مدى مترين، فأنت لازم تصاب بدور إنفلونزا سواء كان كورونا أو متحور كورونا الضعيف أو حتى فيروس الإنفلونزا العادي. فالفرق هنا بين شخص والتاني هو قدرة الجهاز المناعي على مقاومة الفيروسات. فجهاز المناعة هنا في نوعين من الخلايا القاتلة للفيروسات، هم بي سيلز والتي سيلز، واللي وظيفتهم هي قتل الفيروسات حتى قبل ظهور الأعراض عليك. فمجرد إصابتك بفيروس فأنت عندك 3 أيام لظهور الأعراض عليك، فإما جهاز المناعة بتاعك بيخضع العدوى الفيروسية هنا بدون ما تحس أو تحس بالأعراض، فهنا هتستنى لحد ما جهاز المناعة بتاعك يشد حيله ويخلص على العدوى دي. والفرق ما بين شخصين في نفس البيت زي الإخوات مثلا أو الأزواج لما بياخدوا نفس دور البرد، إن واحد بيخف على طول والتاني بيبقى تعبان ومنهك وبيغيب عن الشغل، وده بسبب جهازك المناعي واللي بيرتبط طبعا بأكلك وعاداتك في الأكل. أما عن دور الاستحمام بالماء البارد في التخلص من دور الإنفلونزا، فالمية الباردة هنا ملهاش أي دور، بل بالعكس بتزود الضغط والتوتر عندك. وإذا كنت مصاب بالسكر فهنا السكر هيرفع عندك جامد بمجرد الاستحمام بالمية الباردة، واللي هيحول الالتهاب الفيروسي اللي عندك واللي بيمثل 80% من الالتهابات اللي بتسبب نزلات البرد إلى التهاب بكتيري كمان. فهيبقى عندك هنا نوعين من العدوى واللي هيسببوا ضعف المناعة عندك على قد ما المناعة عندك ضعيفة. أما مدة الشفاء لشخص مناعته طبيعية فبتاخد ل3-4 أيام، ولكن مدة الاستشفاء من بداية الأعراض لنهايتها فبتاخد من 5 إلى 10 أيام، ممكن توصل لأسبوعين كمان للناس اللي مناعتهم ضعيفة. ولأن عدد الفيروسات اللي بتسبب نزلات البرد والإنفلونزا بتوصل 200، فأنت لازم تزود من مناعتك بالطرق اللي هنقول عليها النهاردة. فعلشان تسرع من عملية الشفاء من نزلات البرد فأول حاجة لازم تعملها هو إنك تبطل أو تقلل من السكريات وتحاول تبدأ صيام متقطع. فأنت هنا لما تبطل كل أنواع السكر المضاف وتبطل أو تقلل من الخبز والرز والسكر طبعا والعصائر والفواكه السكرية بزيادة. أول ما تحس إنك أصبت بدور برد فأنت كده هتمنع تحول الالتهاب الفيروسي اللي عندك لالتهاب بكتيري، لأن من المعروف إن البكتيريا بتعيش على السكر. فإذا كنت مريض بدور برد ومناعتك ضعيفة كمان هتدي البكتيريا الغذاء المناسب ليها من خلال الأكل اللي هيرفع عندك السكر في الدم، فالحالة هنا هتسوء. وإذا كنت مريض بالسكر فالسكر هنا هيرفع عندك بمجرد ارتفاع درجة حرارتك، فالحالة هنا هتسوء أكتر وأكتر. لكن لو دخلت في صيام متقطع لمدة 13 إلى 16 ساعة يوميا فده هيساعد جسمك إنه ينشغل بعلاجك بدل ما ينشغل بهضم طعامك. فأثناء الصيام المتقطع بيدخل جسمك في حالة اتهام ذاتي للخلايا أو الأوتوفاج، واللي فيها الخلايا بتاعتك بتقتل الخلايا الضعيفة واللي فيها فيروسات، كمان بتقتل الأجزاء الميتة في نفس الخلايا زي الميتوكوندريا، واللي عادة بيرتبط موتها وإصابتها بالسرطانات. فحاول على قد ما تقدر إن أنت تقلل السكريات في أكلك وتصوم صيام متقطع لو قدرت. تاني حاجة لازم نهتم بيها عشان نسرع من الشفاء هي استهلاك الزنك، وده لأن الزنك مهم جدا لتنشيط جهاز المناعة زي ما قلنا قبل كده، فهنا هتقلل من فترة الإصابة وتزود من سرعة الاستشفاء. وده اللي أكدته الدراسات بأن استهلاك الزنك أثناء الإصابة بدور البرد بيقلل من مدة الإصابة ل33%. فأنت هنا هتقلل من مدة الإصابة ليومين بس بدلا من 5 أيام لو على مناعتك الحالية بدون زنك. فالجرعة المناسبة لمدة 5 إلى 6 أيام أثناء فترة إصابتك هي 50 ملي جرام، وده مش لمدة طويلة لأنها كده أعلى من الجرعة المسموح بيها ليك. وقبل ما نعرف ثالث حاجة معانا ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو عشان كل قرايبك وأصدقائك يستفيدوا من المعلومات القيمة اللي في الفيديو ده. تعملوا سبسكرايب في القناة لأنه كل حلقة تتفرجوا عليها هتلاقي معلومة أو معلومات صحية ثمينة هتغير صحتك وحياتك للأفضل أنت وأسرتك، لأن صحتك هي رأس مالك وهي كنزك وهي سبب سعادتك. أما ثالث حاجة معانا فهي استهلاك فيتامين سي من مصادره المختلفة زي الليمون والبرتقال واليوسبي.
ففي المعتاد انت بتحتاج ل 90 مللي جرام من فيتامين سي علشان جهاز المناعة عندك يشتغل بكفاءته، واللي ممكن تاخدهم من عصير ليمونتين في اليوم مع المية طبعا عشان تحل المشكلة. لكن لو حبيت تزود من قدرة جهازك المناعي وده في بداية إصابتك، فممكن تاخد من 1000 إلى 2000 مللي جرام فيتامين سي على شكل أقراص يوميا، فده هيقلل مدة الإصابة 8%. أما الأطفال فياخدوا من 500 ل 1000 مللي جرام، فده هيقلل 14% من فترة إصابتهم. وعامة لازم تقللوا من استهلاك الحلويات بالنسبة للأطفال عشان ما تقللوش من كفاءة جهاز المناعة عندهم. أما رابع حاجة معانا فهي شرب خل التفاح، لأن خل التفاح بيقلل من مقاومة الأنسولين وبيخفض السكر في الدم وبيدعم جهاز المناعة. لأن خل التفاح لما بيدخل الدورة الدموية بيزود من حموضة أو الأسيديتي بتاعة الدم بمقدار، وبالتالي بينشط جهاز المناعة والفاجوسايتس. وعند شرب خل التفاح لازم تضيف له مية، ومع الليمون بيكون أفضل. طبعا خل التفاح اللي بتستعمله لازم يكون طبيعي أو أورجانيك، مش من السوبر ماركت واللي بيكون مبستر واللي بيفقد كل البروبيوتكس المفيدة اللي فيه، واللي بتدعم عملية الهضم، طبعا بتدعم عملية المناعة. أما خامس حاجة معانا فهي التوم الساحر في القضاء على الزكام وقتله قبل بدايته، لأن التوم لما بتقطعه بتحول المواد اللي فيه إلى المادة الفعالة الأليسين القاتلة للبكتيريا، وبتزود من دعم جهازك المناعي لقتل الفيروسات قبل انتشارها. وعلاج التهاب الحلق المصاحب للزكام ففي طريقتين لاستخدام التوم. أول طريقة هي إنك تقطع التوم عشان تنشط المادة الفعالة اللي فيه وتخلطه مع الليمون وتشربه. أما الطريقة التانية لو كنت عايز تستفيد أكتر هو إن أنت تحط فص التوم في بقك وتطحنه بسنانك شوية بشوية، هنا لعابك هيبقى مليان بمادة الأليسين وتنزل بالراحة على البلعوم، فهنا الألم بيروح مباشرة. وعلشان تتخلص من رائحة التوم الغير محببة اشرب مباشرة عصير الليمون وخل التفاح، هتودي الريحة هوا. أما سادس حاجة معانا للقضاء على نزلات البرد وتقليل ألمها فهو الزنجبيل. فلما انت بتشرب مشروب الزنجبيل او منقوع الزنجبيل مع الليمون فده هيقلل التهابات في الجسم، لان الزنجبيل غني بمضادات الاكسده اللي بتقلل التهابات في الجسم وبتدعم جهاز المناعه. هو اصلا مضاد حيوي طبيعي قاتل للبكتيريا، وبيسهل للجسم التخلص من الفيروسات، وبيقلل من احتقان الحلق والبلعوم. اما سابع حاجه معانا فهي شاي الميرامية وابن عمه النعناع، واللي بيوسع الشعب الهويه وبيساعدك على النوم بالليل، لأن الميرامية قاتل قوي للبكتيريا وبيساعد الجسم على إنه يدوب البلغم ويطرده. عشان كده المدخنين دايما بيستخدموا الميرامية عشان يتخلصوا من البلغم الكاتم على صدرهم. فشاي الميرامية بيطرد البلغم من الجيوب الأنفية كمان، خاصة لو ضفت ليه النعناع اللي بيزود من قوته، لأن النعناع بيعمل على توسعة الشعب الهوائية. عشان كده لما بتاكل لبان نعناع فده بيسهل عنديك التنفس مباشرة. وللأسف المنتول اللي في النعناع بيضيفوه للسجاير عشان يفتح الشعب الهوائية للناس اللي بتدخن، وما يضايقش المدخن من ضيق النفس اللي بيزيد مع زيادة التدخين. أما تمن حاجة معانا فيها المضمضة بمية المخلل، لأن مية المخلل عبارة عن مية وملح، فبالتالي المضمضة بمية وملح بيساعد على تخفيف احتقان الجيوب الأنفية. عشان كده دكاترة الأنف والأذن والحنجرة على طول بيكتبوا الغسول القلوي لتنظيف الجيوب الأنفية وتقليل احتقانها. كمان مية المخلل فيها بكتيريا نافعة، ووجودها في الفم والحلق ومجرى الجهاز الهضمي بيمنع وجود البكتيريا الضارة اللي ممكن تتكاثر وتعمل لك التهابات في الحلق. وده غير ان البكتيريا النافعة بتزود قوة جهازك الهضمي والمناعي. طبعا لازم تنام وترتاح لو بقى عندك ارتفاع في درجات الحرارة، لان ده هيساعد جسمك في معركته ضد الفيروسات وتخليه يغلبها. عشان كده الناس اللي بتسهر كتير معرضين اكتر نزلات البرد والانفلونزا والسكر والضغط كمان. ولازم تاخد كمادات وتخلي جسمك يرجع لدرجة حرارته بصورة طبيعية، وما تاخدش مسكنات كتير. كمان لازم تاخد فيتامين د، لأن قلة التعرض للشمس بتسبب الأمراض والإنفلونزا، بتخلي الكورونا ومتحولات الكورونا بتكتر في الشتاء أكتر من الصيف. ففي بداية إصابتك بالزكام خد فيتامين د من 5000 إلى 10000 وحدة دولية يوميا للكبار في فترة الإصابة اللي هي 10 أيام، فده هيسرع من عملية الشفاء. كمان فيتامين د بيزود من تكاثر خلايا بي في جهاز المناعة، وبيقلل من إفرازات كل من خلايا تي والمونوسايتس، وبالتالي بيقلل من الالتهابات واللي بتسبب الآلام ليك. وصلنا بقى للوصفة السحرية اللي هتسرع من عملية شفائك من دور البرد. فأول ما تقوم من النوم الصبح تقوم بعصر ليمونة على ملعقة خل تفاح، وتحط عليهم ملعقة من بودرة الزنجبيل، أو تجيب الزنجبيل وتبشره وتحطه عليهم، وتطحن فص توم عليهم وتحط عليهم شوية مية وتخلطهم كويس وتشربهم بالتدريج شوية شوية، فهنا طعمهم هيكون حارق وصعب شوية.
بس لو ما كانش عندك قرحة في المعدة فهنا هتخف على طول إن شاء الله. وعلشان ترطب زورك بعد كده ممكن تشرب الميرامية مع النعناع المغلي، فهنا النفس هيفتح معاك ويترطب زورك ويهدى الالتهاب لو كنت في بداية الإصابة. أما إذا كان عندك التهاب في الحلق فما تعملش الوصفة دي لأنها هتحرقك. وأخيرا في الأكل السريع والأكل المصنع بدرجات تصنيع عالية بكل كميات السكريات اللي فيه والدهون المهدرجة الموجودة فيه بيضعف مناعتك، وبالتالي هيؤدي لتعبك وإرهاقك وكثرة إصابتك بأدوار البرد. في نهاية حلقة النهاردة اكتبولي في التعليقات بتعملوا إيه لما يجيلكم دور برد، وإيه الحاجات اللي بتستخدموها عشان تخفوا بسرعة. دي كانت حلقة النهاردة، أرجو إنها تكون مفيدة ليكم. ما تنسوش تعملوا اللايك الجميل وتعملوا شير للفيديو عشان كل أصدقائك وقرايبك يستفيدوا من المعلومات القيمة اللي في الفيديو ده. تعملوا سبسكرايب في القناة، لأن كل حلقة أو فيديو تتفرجوا عليها هتلاقي معلومة أو معلومات صحية ثمينة هتغير صحتك وحياتك للأفضل أنت وأسرتك، لأن صحتك هي رأس مالك وهي كنزك وهي سبب سعادتك. أشوفكم على ألف خير. سلام.